ميسا من العاصمه، من الدويره بالتحديد. اليوم شارك معنا في l'émission هذه، واليوم رانا نحسوا بلي هذه الايام ايضا الزهر بالك موش معنا، بالك حتى نجي بالك روميسا اللي تسلكها، ورانا نشوفوا حتى les candidats très sympathiques بداو يمشيو بالعقل بالعقل، بصح كاين اللي يجوا ثاني هما لاباس، كاين لاباس يعني. bien sûr ما نساوش اليوم لازمنا نديروا تحية في بداية الحصة la mascotte تاعنا تاع l'émission تاعنا، صديقنا خالد، رقم شحال راهو؟ رقم 14 باللون الاخضر البنفسجي الاصفر ال orangé من c'est pas possible، mais tu as un styliste، franchement le mec il s'applique، ما عندنا ما نديرو. خو خالد، c'est du top خو، c'est du top. وبال جاب لي ربي عندك les options، شفت عندك les options قبيلات. كاين option. عندك l'option، خبطني شو l'option هذه تقول تاع DFM يا با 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 لا ها عجبت طفل هذا عجبت. الاخت رميسه اللي ما على بالوش تبيع دواء تانيك، مليح ليك تبيع دواء، تبيع دواء في pharmacie، خلاص.